بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هي عن ثايرستر. على مود نفهم مبدأ عمل الثايرستر نبدأ بعنوان The Four Layer Diode. الثايرستر ممكن أن نفهمه عن طريق الدائرة المكافئة بشكل 13 واحد، اللي هي متكونة من 2 ترانزستور، واحد علوي وواحد سفلي. العلوي يكون من نوع PNP والسفلي يكون من نوع NPN، بحيث أنه الكولكتر مال العلوي مربوط بالبيس مال السفلي، والكولكتر مال السفلي مربوط بالبيس مال العلوي. هذا في شكل A positive feedback. هنا على هذا الشكل أي تغيير يطرأ على البيس للترانزستور الثاني Q2 راح يأثر على الكولكتر مالته، وبالتالي يأثر على البيس للترانزستور الأول وأيضا الكولكتر لهذا الترانزستور، وبالتالي البيس للترانزستور الثاني، وهكذا واحد يأثر على الثاني إلى أن يوصل إلى واحد من الحالتين، اللي هي إما saturation أو cut off. لذلك هذا الدايجرام يعمل بحالتين فقط، اللي هي الحالة B، الحالة الكلوز لاتش أو الأوبن لاتش. الكلوز لاتش هي حالة الساتوريشن، والأوبن لاتش هي حالة الكات أوف. الآن على مود نفهم شلون يعمل هذا. إذا زاد التيار في الترانزستور الثاني، يعني البيس مال الترانزستور الثاني، راح يزيد التيار بالكولكتر مالته، وبالتالي يزيد التيار بالبيس للترانزستور الأول، وهكذا يزيد التيار في الكولكتر للترانزستور الأول، مما يؤثر على زيادة التيار في البيس للكولكتر الثاني، وهذا يوجه هذه الدائرة نحو الساتوريشن لكلا الترانزستورين، ممثلا ما يعرف بالكلوزد سويتش. يعني هنا راح يكون مثل الشكل B اللي هو closed switch. لكن في حالة أنه قل التيار في البيس للترانزستور الثاني اللي Q2، راح يقل التيار بالكولكتر مالته، وبالتالي التيار بالبيس للترانزستور الأول، وبالتالي الكولكتر للترانزستور الأول ونحو البيس للترانزستور الثاني، وهكذا تستمر هذه العملية إلى أن يوصل الترانزستورين إلى حالة الكات أوف أو البريك أوفر، ويعمل كأوبن سويتش مثل ما الشكل C. هذه الحالة اللي شفناها بهذه الدائرة اللي تعمل بحالتين، إما open أو closed، بحيث أن الدائرة تبقى محافظة على حالتها إلا في حالة تدخل قوة خارجية تغير من حالتها. يعني إذا ازداد التيار في البيس للترانزستور الثاني Q2 راح يوصل إلى حالة الساتوريشن ويكون closed switch، ويبقى بهذه الحالة إلى أن يقل التيار في البيس للترانزستور الثاني Q2، وبهذه الحالة يحوله إلى حالة الأوبن switch،
هذا الحالة حالة البقاء في الحالة السابقة إلى تغير قوة خارجية نطلق عليها اللاتش. يعني هذا الثايرستر أو الفول دايود راح يعمل كلاتش بتغير حالة البيس والكولكتر لكلا الترانزستورين. الآن closing latch على مود نغلق هذه الدائرة كما في الشكل 13-2A. هذه الدائرة يعني نسويها close برمز أو شكل C. هنا لازم نسلط فولتية كافية على الترانزستور أو على الدائرة مما يقود إلى يوصل حالة الساتوريشن ويصير closed switch كما في شكل 13-2C. لكن في حالة تقليل هذا ال VCC إلى أقل من الفولتية الكافية لتحفيز الترانزستورين أو الدائرة راح يحول هذه الدائرة كما في شكل 13-2B وهي Open Switch. فإحنا عندنا أهم شيء الحالة إنه البريك أوفر، إنه هي تغيير حالة اللاتش إلى كلوز سويتش. حالة الكلوز هي عبر تسليط فولتية كافية VCC. أما الطريقة الثانية هي عندما تحفيز الترانزستور الثاني بدل الأول، يعني بدل ما نسلط فولتية VCC كافية راح نسلط فولتية على الترانزستور الثاني أو نحفز الترانزستور الثاني إلى أن يوصل إلى حالة البريك أوفر ويوصل إلى حالة الساتوريشن اللي يسوي لنا حالة اللاتش كلوزنج. طبعا الأوبننج لاتش حكيناها الآن هي تقليل ال VCC سبلاي إلى الزيرو مما يوصل الترانزستورين إلى حالة الكت أوف من حالة الساتوريشن. هذه النوع نطلق عليه اللو كارنت دروب اوت. وهكذا في هذا الشكل عندما نسلط فولتية VCC كافية راح تحول لي الدائرة إلى كلوزد لاتش وتكون الفولتية عبر هذه الدائرة أو الثايرستور هي 0 فولت والتيار يمر بالآر لود ويصبح الدائرة كشورت سيركت عبر هذه الدائرة. أما عند تقليل ال VCC إلى الصفر راح نحول اللاتش إلى حالة الأوبن سيركت أو الأوبن لاتش وتكون الفولتية المسلطة عليه هي نفس فولتية ال VCC وما راح يمر تيار بالآر لود. شكل 13-2 دي هو يمثل الدي سي لود لاين. تلاحظ أنه هنا عند الاي ساتوريتد يتحول إلى اللاتش كلوزد، وعندما تكون الفولتية أقل من ال VCC إلى حد معين يشتغل عندي اللاتش open. الآن نشوف شوكلي دايود. شوكلي دايود يمثل بفيجر 13-3A اللي هو هذا، عبارة عن دايود من
PN junction، وممكن أن يمثل بهذا الشكل عبارة عن اثنين ترانزستور، واحد PNP وواحد NPN، الN مربوط إلى الN والP مربوط إلى الP. هذا الدايود أحيانا نطلق عليه الفور لاير دايود PNPN دايود أو سيليكون يونيلاترال سويتش. الطريقة الوحيدة لفهم هذا الدايود هو بتمثيله كما في 13-3B اللي هو هذا الشكل، اثنين ترانزستور، واحد PNP وواحد NPN، وهاي هي الدائرة المكافئة لهذا التمثيل، ترانزستورين مربوطين كولكتر بيس كولكتر بيس بهذا الشكل. طبعا هذا الدايود يسمح بمرور التيار باتجاه واحد فقط. شكل 13-3D اللي هو السكيماتيك دايجرام للشوكلي دايود. الطريقة الوحيدة اللي نخلي هذا الدايود يعمل كسويتش اون هي طريقة البريك اوفر، وأيضا الطريقة الوحيدة اللي نخليه بحالة لو كرنت دروب اوت هو أن نقلل التيار أقل من الهولدنج كرنت IH لهذا الدايود. الهولدنج كرنت ممكن أن نعرفه هو أقل قيمة للتيار بحيث أنه الترانزستور يتحول من saturation إلى الكات أوف. عندما يكون هذا الدايود بحالة البريك أوفر تكون الفولتية عبره هي تقترب من الصفر. في الحقيقة هناك بعض الفولتية عبر هذا اللارج دايود. فيجر 13-3E يبين لنا مخطط التيار والفولتية لدايود 1N51-58 اللي هو لاج اون. نلاحظ بهذا المخطط أنه الفولتية تزداد كلما زاد التيار، يعني كأمثلة الفولتية تكون 1 فولت عندما التيار يكون 0.2 أمبير، 1.5 فولت عند 0.95 أمبير، 2 فولت عند 1.8 أمبير، وهكذا. الآن نشوف البريك أوفر characteristics، خواص البريك أوفر للشوكلي دايود. طبعا فيجر 13-4 يبين لنا مخطط التيار والفولتية لهذا النوع من الدايود اللي هو يعمل بمنطقتين فقط، اللي هي منطقة الكات اوف ومنطقة الساتوريشن. ومثل ما قلنا الكات اوف هي تحوله إلى open latch open switch، والساتوريشن إلى closed latch أو closed switch. هذا هو شكل 13-4 اللي يبين لنا بريك اوفر كاركترستيك أو خواص البريك اوفر لهذا الدايود. هنا ال VB هي البريك اوفر فولتج اللي عندها يتحول الدايود من الكات اوف إلى الساتوريشن، وال VK اللي هي الني فولتج اللي هي راح نشوفها بالشرح التالي. طبعا الخط المنقط يمثل حالة الانتقال بين الكات اوف إلى saturation وبين الساتوريشن إلى الكات اوف. في حالة أنه الديفايس هو كات اوف طبعا الكارنت مالته راح يكون 0. إذا كانت الفولتية عبر هذا الدايود تتجاوز
VB V بريك اوفر، الديفايس راح يتحول بسرعة عبر الخط المنقط إلى حالة الساتوريشن. لكن إذا كان هذا الدايود في حالة الساتوريشن فهو يعمل بالخط العلوي لهذا اللاين اللي هو موضح هنا. وهكذا عندما يكون التيار هو أعلى من الهولدنج كيرنت IH، الدايود راح يبقى لاتش بحالة الأون ستيت. لكن في حالة أنه التيار أقل من ال IH الهولدنج كيرنت، الدايود راح يتحول إلى حالة الكات أوف. بهذا نستنتج أن هذا الدايود يعمل كأوبن سويتش في حالة الكات أوف، وككلوز سويتش في حالة الساتوريشن. التقريب الثاني لهذا الدايود أنه هناك فولتية نطلق عليها الني فولتج اللي هي ال VK اللي هي approximately 0.7 فولت. هاي شو وقت نشوفها في حالة الكات أوف، يعني بدل ما تكون الفولتية عبرها هي صفر راح تكون فولتية 0.7 فولت. لتقريب القيم بشكل أكثر ممكن أن نستعين بالكمبيوتر سيميليشن سوفت وير أو نرجع إلى الداتا شيت للفور لاير دايود. نشوف مثال example 13.1. The diode of figure 13.5 اللي هو هذا أمامكم مصدر فولتية متغير ومقاومة 100 أوم، وهذا الدايود شوكلي دايود اللي هو مواصفاته ال VB 10 فولت وال IH مالته 4 ملي أمبير. هذا الدايود عنده بريك اوفر فولتج هي 10 فولت. إذا كانت الانبوت فولتج في هذا الشكل ازدادت ل 15 فولت، ما هي أو ما هو تيار الدايود؟ لحل هذا السؤال، بما أنه الفولتية هي 15 فولت أكبر من البريك أوفر فولتج 10 فولت، فالدايود راح يصير به بريك أوفر وينتقل إلى حالة saturation، مما يجعل الدايود في حالة الكلوزد سويتش. ولذلك نحسب التيار حسب المعادلة الفولتية على المقاومة. الفولتية 15 فولت والمقاومة 100 أوم، راح يكون التيار هذا الدايود هو 150 ملي أمبير. التقريب الثاني أنه تكون هناك فولتية عبر هذا الدايود اللي هي ال VK الني فولتج، فحساب التيار يكون كالشكل التالي: 15 فولت ناقص 0.7 فولت على 100 أوم يكون 143 ملي أمبير. للتقريب أدق أو حل أدق ممكن نطلع على الداتا شيت ونشوف من خلال شكل 13.3E أنه الفولتية هي 0.9 فولت قد ما يكون التيار 150 ملي أمبير. لذلك الحل الأمثل هو أنه التيار يساوي 15 فولت ناقصا 0.9 فولت على 100 أوم ويساوي 141 ملي أمبير. عندنا practice problem بنفس الشكل 13.5. جد تيار الدايود إذا كانت الانبوت فولتج هي 12 فولت to second approximation. نشوف application example. إحدى تطبيقات هذا الدايود هو sawtooth generator، وتكون الدائرة مالته كما في شكل 13.6A.
هذا الشكل هو دائرة لتوليد موجة السوتوث أو الموجة المسننة. طبعا هنا إذا كانت الفولتية لهذه المتسعة تصل إلى 10 فولت، راح تفعل هذا الدايود وتسويه بحالة الساتوريشن اللي هي سويتش اون، راح يكون كشورت سيركت، وبذلك تكون الفي اوت دروبس إلى من 10 فولت إلى 0 فولت. عندما تصل إلى 0 فولت راح يعيد شحن المتسعة، وهكذا تكون الفي اوت تصعد من 0 فولت إلى 10 فولت. أيضا مرة أخرى عندما تكمل 10 فولت بالمتسعة راح يتفعل هذا الدايود ويصير سويتش اون، وتنزل الدروب فولتج للأوتبوت فولتج إلى 0، وهكذا يتم توليد الموجة المسننة. بهذا السؤال المطلوب هو ما هو ال RC time constant لشحن المتسعة، وأيضا ما هو التردد الفريكونسي لهذه الموجة المسننة إذا كانت هي تمثل تقريبا 20% من التايم كونستانت. لحل هذا السؤال نشوف ال RC التايم كونستانت هو 2 كيلو أوم قيمة المقاومة مضروبة بقيمة المتسعة 0.02 مايكرو فاراد، ويساوي 40 مايكرو سكند. طبعا بما أنه التردد هو 20% من التايم كونستانت، فإذا التي راح يصير 0.2 في 40 مايكرو سكند ويساوي 8 مايكرو سكند، وهكذا التردد يساوي 1 على التي ويساوي الأف 1 على 8 مايكرو سكند ويساوي 125 كيلو هرتز. عندنا براكتس بروبلم باستخدام شكل 13/6 اللي هو هذا. غير قيمة المقاومة وحل سؤال التردد للموجة المسننة. الآن نشوف the silicon control rectifier أو ما يسمى بال SCR. ال SCR هو نوع مستخدم بشكل كبير من الثايرستر، وذلك لأنه باستطاعته أن يمرر تيار عالي في حالة الأون وأيضا في حالة الأوف. بسبب هذا أنه ممكن أن يستخدم للسيطرة على الموتورز والأوفنز، اير كونديشنرز، اندكشن هيترز، وهكذا. triggering the latch. هنا راح نضيف إشارة للتحكم بهذا الثايرستر أو ال SCR كما في الشكل 13/7. هذا هو شكل 13/7A. هاي هي الإشارة اللي راح نتحكم بها بتحفيز هذا الثايرستر أو هذا ال SCR. بعد ما تكون الفولتية مسلطة بمقدار معين راح يتحفز هذا البيز وينطي إشارة للكولكتر، وهكذا يتحفز هذا الثايرستر. فإما يكون بحالة السويتش اون كما في الشكل سي، أو يكون بحالة السويتش اوف كما في الشكل بي. طبعا يتم تحفيز هذا ال SCR من خلال pulse sharp pulse. ممكن تحفز هذا السيركت المكافئة وتتحكم بهذا الثايرستر. gate triggering. هذا ال SCR
ممكن أن نطلق عليه الانبوت جيت، والجزء العلوي هو الأنود والجزء السفلي هو الكاثود. لذلك ال SCR Gate Triggering ممكن أن يمثل بشكل 13-8 اللي هو PNPN SCR، ويحتوي على Gate Triggering Input وأنود وكاثود. الشكل B يمثل التمثيل الداخلي لهذا ال SCR اللي متكون من 2 ترانزستور، واحد PNP وواحد NPN، ويحتوي على جيت وأنود وكاثود. وهاي هي الدائرة المكافئة لهذا ال SCR اللي هو تحتوي على input control اللي هو الجيت وأنود وكاثود. الشكل دي يمثل السكيماتيك دايجرام لهذا ال SCR. طبعا هاي الأشكال اللي هي تمثل خصائص أو منحنيات خصائص هذا ال SCR اللي ممكن الاطلاع عليها ومعرفة كيفية عمل هذا ال SCR. Required Input Voltage. ال SCR ممكن أن يمثل كما في شكل 13-11 اللي هو هذا الشكل Basic SCR Circuit. هنا عندنا هذا ال SCR يحتوي على ال VG اللي هي Gate Voltage، وأيضا اللي هي عادة تكون أكبر من ال VGT اللي هي Gate Trigger Voltage، وأيضا يحتوي على مصدر ال VN المسلطة لعملية التريجرينج، وأيضا ال RG ال R Gate. استخدام ال RG هو لحماية هذا الثايرستر من التيارات العالية. ال VN ممكن أن نحسبها بالمعادلة التالية. ال VN يساوي VGT Triggering Voltage زائدا IGT Triggering Gate Triggering Current في ال RGR Gate. طبعا ال VGT وال IGT هي ال Triggering Gate Triggering Voltage and Current. الآن نشوف Resetting ال SCR. لإجراء عملية الريسيت لهذا ال SCR هو احنا لازم نقلل التيار المار من الأنود إلى الكاثود إلى قيمة أقل من الهولدينج كارنت الآي اتش. هذا يتم عبر تقليل ال VCC إلى أقل قيمة. بجانب تقليل ال VCC هناك عدة طرق لترسيد هذا ال SCR. الطريقة الأولى هي Current Interruption تقليل التيار المار من الأنود إلى الكاثود، والطريقة الثانية هي Forced Commutation. نشوف الطريقة الأولى ممكن أن تعمل بأحد الشكلين، إما شكل A أو شكل B. على مود نرسد ال SCR ممكن أن نفتح سويتش 1 بشكل A، وبهذا يقل التيار المار من الأنود إلى الكاثود إلى أقل قيمة ويتم ترسيد ال SCR. أو نقفل السويتش 1 اللي هو البارالل سويتش عبر هذا ال SCR لتقليل التيار أقل من ال IH ال Holding Current. الطريقة الثانية
اللي هي الفورس كوميوتيشن هي عبر تسليط فولتية معاكسة لفولتية ال SCR بغلق سويتش 1. بهذا نوصل التيار المار من الأنود إلى الكاثود إلى قيمة أقل من ال IH، مما يؤدي إلى ترسيد أو إطفاء ال SCR. طبعا في هذا الدائرة ممكن أن يستبدل هذا السويتش بإما BJT أو فيت ديفايس. الآن نشوف مثال بشكل 13-14 اللي هو هذا الشكل. ال SCR عنده تريجر فولتج 0.75 فولت وتريجر كارنت 7 ملي أمبير. ما هي الانبوت فولتج اللي تحول ال SCR on؟ وإذا كان الهولدنج كارنت هو 6 ملي أمبير، ما هي السبلاي فولتج اللي تحول ال SCR off؟ هنا على مود نحل ال VN يساوي ال VGT زائد ال IGT RG. فإذا ال VN يساوي 0.75 زائد 7 ملي أمبير مضروبة ب1 كيلو أوم ويساوي 7.75 فولت. السبلاي فولتج ممكن أن نحسب قيمتها ال VCC عبر المعادلة التالية. ال VCC يساوي 0.7 فولت اللي هي قيمة ال SCR عند الأون أو الشورت سيركت زائدا 6 ملي أمبير الهولدنج كارنت مضروبة بال100 أوم مقاومة الأنود وتساوي 1.3 فولت. الآن نشوف ال SCR كروبار. إحدى تطبيقات ال SCR هو تطبيق مهم جدا، هو الكروبار أو حماية الأجهزة الإلكترونية من التيارات أو عفوا الفولتيات العالية. مثل ما نعرف أنه الديجيتال ICs تعمل على فولتيات معينة، لكن في حالة ارتفاع هذه الفولتية عن الفولتية المقررة يتم حرق هذه ال IC. لذلك نستخدم ال SCR كجهاز حماية لهذه الآيسيات. الدائرة المستخدمة لهذه العملية هي كما شكل 13-17. مثل ما نشوف هذا الشكل اللي هو مكون من VCC فولتية المصدر باور سبلاي وزينر دايود يثبت لنا الفولتية على فولتية معينة ومقاومة R وأيضا SCR كروبار وبعدين إلى اللود. في حالة أنه ال VCC هي ضمن الحد المعقول أو بقيمة ثابتة، راح تتوزع الفولتية على الزينر دايود ويكون ال SCR كروبار open، وبهذا تصل الفولتية ال VCC إلى اللود مباشرة بدون أي مشاكل. لكن في حالة ارتفاع الفولتية أعلى من ال VCC بقيمة عالية سوف يتحفز الزينر دايود ويحدث به بريك داون، والفولتج راح تظهر على المقاومة R. عندما تظهر الفولتية على المقاومة R راح تحفز هذا ال SCR ويوصل إلى حالة saturation ويشتغل كclosed latch،
يحدث شورت سيركت هنا، مما يؤدي إلى حماية هذه الأجهزة الإلكترونية من الفولتيات العالية. الأوفر فولتج اللي تحفز ال SCR إلى العمل هي تحسب عبر المعادلة الآتية: ال VCC يساوي ال VZ يعني فولتية الزنر دايود زائدا ال V جيت تريجرنج فولتية اللي تحفز هذا ال SCR. طبعا ملاحظة أنه ال SCR يتحول إلى ON بفترة زمنية قليلة جدا تساوي 1 مايكرو سكند عندما يكون هذا النوع اللي هو 2N441، ولهذا يستخدم للحماية من الفولتيات العالية. عندنا مثال: calculate the supply voltage that turns on the crowbar of figure 1321 on. شو وقت يصير هذا الكروبر اون، او ما هي السبلاي فولتاج اللي تمثل فولتية اللي تحول هذا ال SCR إلى أون ويتم حماية اللود. طبعا لهذا النوع أو التايب 1N 4734A بريك داون فولتج اللي هي 5.6 فولت، وال 2N441 عنده تريجر جيت تساوي 0.75 فولت، يعني الزنر دايود البريك داون فولتج مالته هو 5.6 فولت، والجي تي فولتج للاس سي ار هي 0.75 فولت. لذلك الفي سي سي سبلاي فولتج يساوي الفي زد زائدا الفي جي تي، ويساوي 5.6 فولت زائدا 0.75 فولت، ويساوي لنا 6.35 فولت. شو يعني هذا؟ يعني أنه فولتية ال VCC إذا زادت عن 5 فولت ووصلت إلى 6.35 فولت أو أعلى راح تحفز الكروبار SCR إلى أن يكون ON ويحمل لود من هذه الفولتية العالية. الآن نشوف ال SCR phase control، شلون نقدر نتحكم بالإشارة الداخلة لللود. طبعا هذا الشكل يمثل الفيز كنترول اللي يحتوي على variable resistance R1 و R2. ال R2 تستخدم لحماية ال SCR من التيارات العالية، وعندنا capacitance C. طبعا في حالة أنه ال R1 0 راح يعمل ال SCR كهاف ويف ريكتيفاير، لكن في حالة أنه ال R1 ازدادت راح تكون الجيت فولتج هي متأخرة عن اللين فولتج بزاوية مقدارها بين 0 درجة إلى 90 درجة. هذا ممكن نشوفه بشكل 1322 B و C. تلاحظ هذا هو ال B وهذا هو ال C. هاي هي الزاوية للثيتا فاير بين 0 و90، وهذا هي التريجر بوينت اللي تمثل لنا زاوية التريجر اللي هي ال V جيت. طبعا قبل ما نسوي تريجرنج لهذا ال SCR راح يكون بحالة الأوف، واللود كارنت راح يكون 0. في حالة التريجر
الكاباستر راح تكون كبيرة كفاية لعمل تريجرينج لهذا ال SCR. عندما تحصل هذه الحالة اللاين فولتج راح يظهر عبر اللود بصورة ايديال. ال SCR راح يبقى لارج إلى أن اللاين فولتج تقلب البولاريتي مالتها. هذا موضح بشكل 1322C و 1322D اللي هو هذا. تلاحظ هذا هو اللاين فولتج، الجيت فولتج، وهذا هو ال SCR فولتج. يعني عند الفايرنج انجل الفولتية لل SCR راح تنزل إلى ما يقارب الصفر، وعندما الفولتية الفي لاين تعكس البولاريتي مالتها راح تظهر هذه الفولتج عبر اللود، وهكذا تكون إشارة ال SCR. في هذا الحين عندما يكون تريجرينج لل SCR عند ثيتا فاير زاوية معينة راح يظهر اللود فولتج بهذا الشكل اللي هو موضحة بالشكل E اللود فولتج، وأيضا يعمل بالجزء الآخر اللي هو البوزيتيف بولاريتي للفي لاين. طبعا الزاوية اللي يعمل بها هذا ال SCR هي الثيتا فاير، ونطلق عليها الفايرنج انجل، بينما الزاوية اللي هي بين بداية ونهاية الكوندكشن نطلق عليها كوندكشن انجل أو ثيتا كوندكشن. طبعا الشكل RC phase controller لشكل 1322A هو يغير الفايرنج انجل زاوية القدح بين 0 و90 درجة، بينما تتغير conduction angle بين 180 درجة إلى 90 درجة. لإيجاد الفولتية عبر المتسع الكاباستر نستخدم الخطوات التالية. أولا نجد الكاباستيف رياكتنس C. الرياكتنس هي ال XC يساوي 1/2 باي في الفريكونسي في الكاباستنس قيمة المتسعة. بعدين نلقى التوتال امبيدنس والفيز انجل للRC فيز شيفت سيركت. التوتال امبيدنس ZT يساوي جذر R سكوير زائدا XC سكوير. الفيز للZ ثيتا Z يساوي ناقصا R تان XC على R، معناته ناقصا تان انفرس للXC على R. الآن الانبوت فولتج نستخدمها كريفرنس بوينت لإيجاد تيار المتسعة. الاي سي بزاوية ثيتا يساوي ناقصا في ان بزاوية 0 على زد تي بزاوية اكس سي تان انفرس اكس سي على ار. الآن الفولتية والفيز للكاباستر المتسعة ممكن أن نجدها من خلال معادلة الفي سي اللي يساوي اي سي بزاوية ثيتا في الاكس سي بزاوية ناقصا 90. قيمة الفيز شيفت ممكن أن تقرب بالفايرنج انجل لهذه الدائرة. الكوندكشن انجل ممكن أن توجد بطرح الفايرنج انجل من 180 درجة. نشوف مثال. Using figure 1322A, find the approximate firing angle and conduction angle when R يساوي 26 كيلو أوم and C يساوي 0.1 مايكرو فاراد. المطلوب من عندنا
إيجاد الفايرنج أنجل والكوندكشن أنجل. الحل: تقريب الفايرنج أنجل ممكن أن يوجد عبر الخطوات اللي شرحناها حاليا. أولا بإيجاد الرياكتنس للكاباستر الإكس سي يساوي 1 على 2 باي اف سي، ويساوي 1 على 2 باي في 60 هرتز. التردد في 0.1 مايكرو فاراد قيمة المتسعة، وتساوي 26.5 كيلو أوم. بما أنه الرياكتنس هي بزاوية ناقص 90 درجة، إذا الإكس سي راح يساوي 26.5 كيلو أوم بزاوية ناقص 90 درجة. بعدها نلقى الار سي امبيدنس أو الزد توتال بزاوية معينة. الزد توتال يساوي جذر ار سكوير زائد اكس سي سكوير، ويساوي جذر 26 كيلو أوم سكوير زائد 26.5 كيلو أوم سكوير، ويساوي لنا 37.1 كيلو أوم. الزاوية لهذه الامبيدنس توتال امبيدنس ثيتا زد يساوي ناقصا تان انفرس الاكس سي على الار، ويساوي ناقصا تان انفرس ل 26.5 كيلو أوم على 26 كيلو أوم، ويساوي ناقصا 45.5 ديجري. إذا الزد تي توتال امبيدنس راح تساوي 37.1 كيلو أوم بزاوية ناقصا 45.5 ديجري. الآن نستخدم الاي سي input كريفرنس. يكون تيار المتسعة الاي سي يساوي الفي ان بزاوية 0 ديجري على زد تي بزاوية ثيتا، ويساوي 120 فولت اي سي على 37.1 كيلو أوم بزاوية ناقص 45.5 ديجري، ويساوي لنا 3.23 ملي أمبير بزاوية 45.5 درجة. الآن الفولتية عبر المتسعة ممكن أن توجد من خلال معادلة الفي سي يساوي الاي سي ثيتا اكس سي ناقص 90 ديجري، ويساوي لنا 3.23 ملي أمبير بزاوية 45.5 ديجري مضروبة ب 26.5 كيلو أوم بزاوية ناقصا 90 درجة. بهذا تكون الفي سي يساوي 85.7 فولت اي سي بزاوية ناقص 44.5 درجة. فولتية الكاباستر بفيز شيفت ناقص 44.5 درجة، الفايرنج انجل تكون تقريبا للدائرة هي ناقص 45.5 درجة. بعد ما ال SCR fires أو يتم قدح ال SCR راح يبقى بهذه الحالة إلى أن يقل التيار أقل من الهولدنج كارنت الاي اتش. هذا يحدث عندما تكون الاي سي انبوت هو 0 فولت. لذلك الكوندكشن انجل راح تساوي كوندكشن ثيتا 180 درجة ناقصا 44.5 درجة، ويساوي 135.5 درجة. عندنا practice problem 13/7 using figure 13-22A. find the approximate firing angle and conduction angle when R1 يساوي 50 كيلو أوم. بالمحاضرة
الجاي إن شاء الله راح نشوف الباي دايركشنال ثايرسترز اللي هي الدايرك والترايك. شكرا لاستماعكم.